السلام عليكم الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم ان شاء الله جيت ندير معكم واحد الوصفه خطيره، وصفه ديال السعال الحاد الصراحه. العلاج ديالها مده 3 ايام كتحسي براسك كتولي مزيان. المهم ان شاء الله غندوزو ان شاء الله نوري لكم اشنو خاصنا لهاد الوصفه هذه باش نحضروها. المهم ان شاء الله غنديروا هنايا الحليب، ديروا القدر اللي بغيتو. مهم الاحسن ديروا فيه واحد الزليفه. انا راني جربت هاد الوصفه هذه والحمد لله وليت شويه بعدا من السعال، واخا القاشوج ديالك كيبقى شويه مع المده، ولكن هي خطيره صراحه بزاف. يعني راه وصفه عن تجربه، يعني جربتها وصلت عليها الحمد لله الراحه وقلت نشاركها معكم. المهم درت هنايا الحليب ديالي غندير معاه هنايا كاع ما قلت لكم حتى المكونات لحقتو. المهم هنايا الحليب، ودرت معاه حب رشاد، ودرت معاه سكينجبير. وإلا عندكم البنات سكينجبير خضر من الاحسن، ما عندكمش ديروا هاد سكينجبير اللي عندكم ديال اللي كنطيبوا به هاد. المهم اللي عندكم متوفر ديروه. المهم هي تجربوا هاد الوصفه. انا الصراحه ما كانش عندي سكينجبير الاخر ديال العرق، استعملت غير هذا عندي. وغنحطوها البنات فوق البوطه حتى مني يجيب لينا الحليب الغاليه. غادي نقص البوطه ونضيفوا عليه واحد البيضه بلديه، ما نخليوهاش طيب بزاف. مهم انا غندي هادشي فوق النار ديالي وهانتوما معايا. المهم الزوينات ديالي انا غنسين الحليب ديالي حتى يجيب الغليه. وهنا البنات نسيت ما قلت لكمش غنزيد واحد شويه الملح باش كيجينا داكشي بنين. صراحه وصفه رائعه، واحد شويه كتجي غزاله، وكي كتستعملوها كتحسوا براسكم شويه. وغنوري لكم البنات هنايا في الاخير غنزيد هنايا هذا البنات السانوج كتجيبوه وكتنقيوه وكطحنوه وكتضيفوا معاه العسل الحر. صراحه هو خطير جدا للسعال الحاد، تعطيو حتى للاطفال ديالكم. الصراحه راه غزال بزاف. بحال هاد الحويجات البنات خاص ما يخطاوكمش كاع. المهم كتخلطيه وكتخليه هنايا. كتقدري ملي كديري هاد الوصفه هادي كتزيدي في الاخر واحد المعايلقه صغيره كتزيديها معاه، ولا كتقدري تناوليه حتى بوحدو هكا، معيلقه في الصباح ومعيلقه ملي كتبغي تنعسي لا نتيا ولا لوليداتك. وعلاج طبيعي وخطير. مهم البنات كما تشوفوا راه بالزربه كيتم هذاك الحليب. جيب غادي غنزيد عليه هاد البيضه اللي قلت لكم. ها هي بيضه بلديه ان شاء الله بحال هكا. ايوا كتبداو تخلطوا بحال هكا. عرفتوا البنات راه شاده التليفون بايد وكنصايب بايد. ايوا راه لا اله الا الله. والوليدات جاو من المدرسه ما يخليوك لا تصوري ما يخليوك تهضري. ايوا ماشي مشكل الحمد لله. انا البنات هاد الوصفه مني جربتها ووصلت عليها الراحه وعجبتني، كنت نشاركها مع المتتبعين ديالي، مع البنات كاملين يستافدوا من هاد الوصفه هذه. وكنتمنىكم تبارطاجيو هاد الفيديو هذا لكي تعم الفائده. راه الناس الاكثريه كاع تصابوا بهاد السعال وهاد النزلات تاع البرد خطيره جدا. هانتوما البنات
كتخلوش تقدروا البنات تضيفوا فيه حتى 2 بيضات. الا بغيتو يجيكم هكا خاتر ديروا حتى 2 بيضات، راه كيجي زوين بزاف، كيجي حتى المذاق ديالو زوين. يعني تقدروا تشربوه وعطيوه حتى لوليداتكم. راه غير البيض والحليب وحب رشاد وسكنجبير، ما كايناش شي حاجه اللي هي زعما غادي تضرهم ولا شي حاجه. وصفه اللي هي طبيعيه. مهم ان شاء الله دابا غنخليه صافي. دابا غادي نطفي عليه صافي. ملي كتضيفوها البنات ديك البيضه راه ما كتخليوش بزاف فوق البوطه. دابا ان شاء الله غادي نزيد واحد المعالقه تاع السانوج مع العسل كما تشوفوا دابا. ها هي البنات ديروا نتوما معالقه. دابا البنات غادي نخلط كلشي. المهم اخواتاتي ها هي الوصفه من بعد ما كملتها. المهم ها هي كتجي على هذا الشكل هذا، راه كتجي رائعه وزوينه بزاف. وكتنفعكم لانتم لا وليداتكم. كنتمنى تجربوا هاد الوصفه هذه وتبارطاجيو هاد الفيديو هذا لكي تعم الفائده على الجميع. والوصفه اللي كنت حضرت معكم البنات من قبل تاع الزيت والثومه، تاع الزيت والتمر معمر بالثومه، ها هي خطيره بزاف. الا درتو هاد 2 وصفات ان شاء الله غتكونوا توليو لاباس. ها هي البنات واحد الطريقه واحده اخرى بغيت نقولها لكم حتى هي كنديرها. هاد الزيت هذا راه يمكن لكم ملي تبغيو تنعسوا كتاخذوا شي شويه كدهنوا به الايد ديالكم وكتحاولوا تسخنوه هكا فوق البوطه ولا المجمر الا كان شاعل. كتسخني هكا يدياتك وكتحاولي تمسدي الصدر ديالك لا ليك نتيا ولا لوليداتك الا كان ضاربهم البرد. ديري هاد الطريقه هذه وغادي تشوفي النتيجه. كتشدي القاشوج ديالك كتحاولي تسخنيه بالزيت وحتى الراس ديالك حتى هو كتشدي الجبهه ديالك كتحطي يدك حتى في الجبين ديالك وهكا النيف واليديات من هنايا ها حتى المرفق كتحاولي تسخني. لان صراحه ملي تيكون ضاربك البرد يعني راه تيكون كلشي الله يستر مدقدق عليك. مهم انا هاد الوصفه راه هي اللي درتها لا ليلي لا لبنياتي، والصراحه كما قلت لكم راه لقيت نتيجه اللي رائعه بزاف. كنتمنىكم تجربوا هاد الوصفه هذه وتردوا عليا الخبار. وراه شي حاجه اللي سهله وبسيطه بمكونات بساطين متواجدين في كل بيت. تقدري ديري هاد الشيء هذا.